السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم يا الغاليات والوفيات في قناتكم أميرة الديكور. نورتوني يا أحلى عائلة، ونتمنى تكونوا كامل بخير وفي أحسن حال. وانتم تشوفوا في فيديو اليوم حبيت نبارطاجي معكم فيديو خفيف وظريف فيه مجموعة من أرقى وأجمل صور تنسيقات الصينيات. حبيت نشاركهم معكم باش تدوا أفكار للتقديم وتشوفوا شنو كاين جديد في عالم الديكور والهمة والشان. قبل ما نبداو في عرض هذه الصور ما تنسوش تشجعوني ب like واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ننزلوه. وهيا بنا نكتشف هذا الجمال مع بعض. كما راكم تلاحظوا معايا في هذه الصور، هذو مجموعة من التنسيقات والموديلات الراقية جمعتهم ليكم باش تستلهموا منها وتدوا أفكار لبيوتكم. أنا حطيتهم ليكم برك باش تشوفوا الأناقة كيفاش تكونوا، باش نوسعوا خيالنا في التاويل ونشوفوا آخر صيحات الموضة في صينيات الضيافة. شوفوا هذه الموديلات كيفاش مخدومة بإتقان، وكيفاش لمسة الكريستال أو النحاس تزيد النص في الطاولة. هذه الصور هي بمثابة كتالوج ليكم باش كل واحدة فيكم تدي فكرة وتطبقها بلمستها الخاصة في دارها. قولي لي أي موديل من هذا حسيتيه باللي يخرج على ذوقك، وهل تحبي هذا النوع من الفيديوهات اللي فيها أفكار وديكورات عالمية؟ راني نستنى في آرائكم في التعليقات بكل حب. وفي الأخير يا الغاليات، نتمنى تكون هذه التشكيلة نتاع السنوات عجبتكم وديتوا منها أفكار تزيد في دياركم النص والبهجة. كما شفتوا معايا الهمة والشان ما يحتاجوش دايما المصاريف الكبيرة، الصح كامل راهو في التاويل وفي هذوك اللمسات الصغيرة اللي تبين شطارة مولات الدار وذوقها الرفيع. نشكركم بزاف واحدة بواحدة لأنكم كملتوا معايا الفيديو للأخير وعطيتوني من وقتكم الغالي. هذا الدعم نتاعكم هو اللي يخليني دايما نحوسلكم على الجديد والراقي في عالم الديكور باش نطلعوا المستوى مع بعض. وما تنساوش يا الحبيبات تبرطاجيو هذا الفيديو مع صحباتكم وحباباتكم باش يستفادوا كامل وتكبر لمتنا الزينة أكثر فأكثر. خليكم دركا في رعاية الله وحفظه، وعلى أمل نتلاقاو في فيديو جديد وفكرة moderne ومبتكرة دائما في قناتكم أميرة الديكور. تهلاو في روحكم بزاف وفي أمان الله ومع السلامة.